يا بنات، يوم راح يكون حلقة، اقصد مو حلقة، راح اسوي عن برنامج كلش حلو. هذا هو شكل البرنامج. اول شي ندخل على البرنامج، رابطه بصندوق الوصف. انا ما نكتب، بس نكتب حرف واحد، يعني مكتوب على الصور تدوسون عليها. اكو هاي الصور كلش حلوات، ما اعرف شنو اكو احلى، بس مدري وينها. مثلا اختاريت هذه موافق، كتابة الغلط صارت، ما ندوس هالكتابة. مثل نكتب اشتراك موافق، نختار خط عربية، هاي كتابة عربية انجليزي. كتابة حجم ما اعرف، شوفوا كبرت. اللون بالباقي تستكشفوا، يعني ملصقات مثلا شخصيات، او مثلا دوسني ارقام، خذيني الرقم الاول، الرقم الثالث، يعني هاي الشخصيات يكون. وشو بعد اكو؟ هاي هنا هم اكو هواي بعد شغلات، موسيقات يعني. وهاي البنفسجية مثلا مقولة او شي، مثلا هذه بس تنطبع الكلمة عليها. وبس لا تنسون لايك للفيديو واشتراك بقناتي، ورابط البرنامج بصندوق الوصف.